السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة في قناة جميلة ورد. اليوم ما شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفة ديال هاد البرد ديال الزكام. بغيتوا تعرفوا على الطريقة بقاو مع الفيديو حتى الاخير. نبداو بسم الله على بركة الله. كيف ما كتشوفوا معايا فيها 4 ديال المكونات. كناخدو كاسرونه اللي كنديرو فيها 2 كيسان ديال الماء. كناخدو 2 عويدات ديال القرفه، 2 عويدات كبار. القرفه ديك البلديه هي اللي كنحتاجو في هاد الوصفه. صافي كناخدهم فوق النار. صراحه هاد الوصفه مزيانه لهاد البرد اللي فيه الزكام ولا ملي كيمشي لينا الشم حتى هو كيداوي لينا الصدر ديالنا. وهاد الوصفه هذه راه مجربه، راه ما حطيتها انا حتى جربتها عرفتها مزيانه. كنخليو داك الماء حتى كيغلى مزيان، حتى تقريبا كيبقى لنا جهد كاس ديال الماء. ملي مع ديك القرفه كناخدو معلقه ديال الزعتر اللي كنكونوا نقينا وغسلناه. كناخدو القرنفل اللي حتى هو كنغسلوه ونديروه حتى هو في هاد الوصفه. عندنا حامضه اللي كنقطعوا النص ديالها كنرميو في داك الماء ديال القرفه اللي كيكون صافي طاب داك الماء وطلقات لينا ديك القرفه داك السيرو ديالها. صافي وكنغطيو عليه ونخليوه حتى كتطلق مزيان هاد المكونات مع بعضها. نغطيو عليه حتى كيطلق مزيان. صراحه هاد الوصفه الا ما نفعتنا ما غاديش تضرنا كيف ما كنقولوا. كيف ما كتشوفوا معايا داك المكونات كلهم راه طلقوا داك المركز ديالهم. كيف ما كتشوفوا كيفاش كتولي هاد الماء ديال هاد القرفه وداك الحامض الزعتر القرنفل. هاد المكونات كاملين راه مزيانين في هاد البرد، كيسخنوا لينا الصدر ديالنا. اللي مشى ليه الشم ولا فيه الرواح. المهم وصفه خطيره البنات، كنتمنى تجربوا هاد الوصفه، وصفه مجربه. كنصفيوه وكنديروه في الكاس ونديرو فيه العسل ديال العسل الحر. ما كنديروش العسل اللي كناخذو من المحلات ولا العسل اللي كنحضروه غير في المنزل، حتى هو ما كنديروش. كنديروا العسل الحر هو اللي معلقه نديروها فيه. كلنا كنعرفوا العسل الحر راه مزيان. الناس اللي فيهم السكر ما يديروش كاع العسل، يديروا غير هكا كيصفيه ويديروه في الكاس ويشربوه، راه مزيان. صراحه انا جربت هاد الوصفه وقلت غادي نحطها لكم. وهذا هو الشكل ديالو ملي كنصفيه وكناخذوه في واحد الكاس وكنديروا فيه العسل، ولا ناخذوه غير هكاك
اللي ما كيبغيش كاع الحلاوه ما يديرش فيه العسل، ياخذوا غير هكا. الصراحه وصفه خطيره البنات، كنتمنى تجربوها، وسهله ما فيهاش حتى شي تعقيدات. مكونات موجوده عندنا في كل بيت: الحامض، القرفه، العسل. راه تحت ما كيخطاه العسل الحور، واخا هو غالي ولكن خص ولا بدا كيكون عندنا في المنزل. والقرنفل حتى هو، القرفة، يعني مكونات موجودة عندنا في المنزل. انا الصراحة ما كيعجبنيش نبقى ناخد الدويان وهذا، كيعجبني غير هذا الشيء ديال الاعشاب. هو باش كان اللي كنصاوب في الدار بحال هكايا، ما كناخدش لا فانيد لا والو. صراحه انا الوالد ديالي كان حتى هو في هذا الشيء ديال، كان عشاب كيصاوب لينا غير هذا الدواء هكايا. ما عمرو ما خدا لا دواء ديال الفرماسيان ولا شي حاجه، او كياخد غير هذا الشيء، كيصاوب غير هاد الدويان هكا بالاعشاب. وقلت علاش لا، اللي حتى انا ما نصاوب لكمش هاد الوصفه كان تيصاوبها لينا الوالد. كنتمنى لا فيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وتبارطاجيو مع الاحباب ومع الاصدقاء باش كلشي يستافد منه. كنتمنى هاد الوصفه هذه تنال الاعجاب ديالكم. كيف ما كتشوفوا راه ماشي شي حاجه اللي واعره باش نصاوبوها. وما تنساوش ديروا لايك واشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. كنتمنى هاد الوصفه تجربوها وتردوا عليا في التعاليق ديالكم. ودابا غادي نخليكم في امان الله وحفظه.